وضعية يعني هي نتيجة تاع سوء تسيير، يعني موش وليد البارح ولا هذاك. يعني كي تجي تشوف الفريق عنده des dettes CRL وممنوع من الانتدابات، donc حنا كنا obligés باش نكاليفيو les joueurs تاع الفريق بعد اللي كانوا des espoirs. Ce que je propose يديروا لجنة انقاذ، parce que انا اللي تحبوا صح، انا ما كرئيس شركة ما نقدر ندير والو وحدي. انا تحتمت باش ندير فريق يدخل يلعب ما يفوتش موسم ابيض اللي وصل وضعية كارثية للفريق. تاريخ تاع مدينة كاملة، تاع شهداء، تاع فريق اللي كان عنده اسمه في كره القدم الجزائرية، يعني يكون يكمل هكذا قادر يتمحى اسمه خلاص.